السلام عليكم ومرحبا بكم متابعينا في فيديو جديد. إذا كنتي أول مرة كتزوري قناتي فأدعوك للاشتراك بقناتي بواسطة الضغط على الزر الأحمر أو زر الاشتراك أو سبسكرايب أو صابوني، وأيضا مع تفعيل الجرس وذلك بالضغط على رمز الجرس مع وضع علامة في المربع الصغير أو الخانة الصغيرة التي تظهر لدينا والضغط على الزر الأزرق لكي تتوصلي دائما بجديد وصفاتي. نمر الآن لوصفة اليوم. وصفة اليوم هي عبارة عن مرطب للشفايف وأيضا يعطي لون وردي رائع أو اللون الأحمر للشفتين، ويعمل على ترطيبها بشكل رائع وجميل جدا وبمواد طبيعية جدا، ما نخافوا من والو. فقط غادي نحتاجو زيت جوز الهند وزيت الكوكو، غادي نحتاجو العصير ديال البربة أو البنجر أو عصير البنجر. طريقة سهلة جدا. أخذ قليل من هذا الزيت جوز الهند، الكمية التي ستكفينا. هاد الوصفة لا تفقد ما كتخسرش. ثم سأقوم بتصفية القليل من البنجر فوقها لتعطيها اللون الأحمر أو اللون الوردي الرائع للشفتين. فاش كتوضعي هاد المرطب أو هاد أحمر شفاء على الشفتين ديالك، أيضا كيعطي واحد اللون رائع جدا للشفتين وكيعطيهم الترطيب في نفس الوقت. سأقوم الآن بخلط هاد المكونين حتى يندمجوا جيدا. من بعد ما كنقوم بالدمج ديالو كيكون هذا هو الشكل ديالو. يمكن لينا نتحكموا في درجه الحموره او اللون ديالو، يمكن التحكم فيه باضافه المزيد من قطرات عصير البنجر والبربه. الان سنقوم بوضعه في الثلاجه حتى يتماسك ونقوم باستعماله بالطريقه العاديه التي نقوم باستعمال بها مرطبات الشفايف. نتائجه جد رائعه جدا. نلتقي بعد ان يصبح جاهز. يكون هذا هو شكل مرطب الشفايف الذي تحصلنا عليه بعد أن قمنا بوضعه في الثلاجة أو المبرد. نقوم باستعماله بأخذ القليل وتطبيقه على الشفتين كيخلي لنا اللون الوردي الرائع على الشفتين، أيضا يعمل على ترطيبهم وأيضا يقوم بتلميع الشفتين. أتمنى أن ينال إعجابكم. إن أعجبكم الفيديو كما العادة لا تنسوا الضغط على زر أعجبني، أيضا الاشتراك بالقناة للتواصل دائما بالجديد. وشكرا على المتابعة. إلى فيديو قادم بإذن الله.